اخوان، السلام عليكم، تبارك الله عليكم، تحية طيبة للجميع. واخيرا وبعد طول الانتظار، الدفعة ديال شهر 6 راه طلعت في منصة ديال الدعم عن جميع الناس اللي غيستافدوا من الدفعة ديال شهر 6، وعاطينهم الان تم ارساله الى مؤسستكم البنكيه. ولكن مع الاسف الشديد اخوتي، يعني بزاف ديال الناس ما غاديش يستافدوا من الدفعة ديال شهر 6. والتفاصيل هذا الموضوع هذا ان شاء الله غادي نعمل واحد الفيديو باذن الله عز وجل، لان ظهرت مشاكل جديدة وبزاف ديال الناس تحرموا من الدفعة ديال شهر 6. المهم اخوتي، الناس اللي باغا تشوف الدفعة ديالها واش دازت ولا لا، تدخل المنصة ديال الدعم وتشوف الدفعة ديالها واش كاينه ولا لا. الطريقة كاينه فيديوهات عندي في الصفحة ديالي كيفاش تدخل المنصة ديال الدعم وتشوف الدفعة ديالك واش كاينه ولا لا، او كاينه في الصفحه. المهم اخوتي، التفاصيل هذا الموضوع هذا غادي نتكلموا عليه في فيديو قادم ان شاء الله. كنتمنى ال partage باش تعم الفائده، والدال على الخير كفاعله كما قال عليه افضل الصلاة والسلام. السلام عليكم.